السلام عليكم. هذه احسن تبريمه تقدري ديريها مرة واحدة في الاسبوع، كتخلي اللحم تيشقشق وكتهنيك من جلد الاوزه وتصبغات الجلد. صورت معكم المكونات كاملين، وبما انهم ما تصوروش مزيان غادي نعاود نقولهم لكم. غديري جوج معالق كبار ديال السدر، جوج معالق كبار ديال الحنة، جوج معالق كبار ديال المايزينا، جوج معالق كبار ديال القهوة، بالاضافة الى شوية ديال النيله، جوج معالق كبار ديال الكوك، والكوك عادي يكون غير هو شوية هكا مزيت، وجوج معالق كبار ديال الداد، وجوج معالق كبار ديال الحمص. صافي، غادي تاخدي هاد المكونات كاملين وتخلطيهم. النيله هي الوحيدة اللي درت فيها تقريبا ربع معلقه كبيرة. صافي، غادي ديريهم ليا. بغيتي ديري حتى الورد معاها، واحد جوج معالق كبار ديال الورد مطحون ولا البابونج مطحون ديريهم، انا ما درتهمش. صافي، غير زينت بهم بحال هكا. صافي، غديريهم ليا في واحد البواطه ديال الزاج وغتسدي عليهم، وكل مرة في الاسبوع غادي تاخدي واحد الطاسه، بواطه هكا، غادي ديري فيها معلقه وحده ممتلئة ديال هذا الخليط هذا، وخليه ديما عندك في الدار، راه واعر، غترحمي لي عليه الوالدين. غتزيدي عليه معلقه كبيرة ديال الصابون البلدي يكون مزيان، ومن بعد غادي تاخدي واحد نص حامضه تعصيريها مزيان، تعصيره ديالها، ومن بعد غادي ديري معاها ميها طايبه. غتبداي تخلطي عينك ميزانك، تقريبا واحد ربع كويس ديال الماء يكون طايب غليان. تخلطي المكونات كاملين، وملي تدخلي للدوش اول حاجة ديريها انك تخوي على راسك الماء، ومن بعد تستعملي ليا هاد الوصفة هذه، دوزيها ليا على ذاتك كاملة وبقاي تدهني مزيان دلكي. من بعد خليها تقريبا 15 دقيقه، ومن بعد اختي حكي ليا بالكيس وردي عليا. عرفتي راه اللحم ديالكم البنات كيخرج كيشقشق، وحتى جلد الوزارة ما تيبقاش بتاتا، التصبغات ديال الجلد كلها كتختفي. من بعد اول مرة غادي تجربيها راه غتبان لك الفرق اللي هو واضح بزاف، غترحمي لي اختي عليها الوالدين. انا كنوريكم دابا، شوف الخليط كيفاش كيولي، راه غير معلقه وحده مع معلقه ديال كيما قلت لكم ديال الصابون البلدي راه كتعطي تبارك الله كمية وفيرة اللي دوزي بها لذاتك كامله، ولكن ضروري واحد ربع كيس ديال الماء. شوفوا الخليط كيفاش كيجي غزال بزاف، غير جربي اختي ورحمي لي عليها الوالدين. وبامكانك تزيدي معاها وصفات اخرى، تقدري تزيدي حتى في هذه الخلطة هذه مكونات اخرى اللي حتى هما كيساهموا على تبييض الجسم ديالك، منهم الورد يكون كما قلت لكم مطحون، تقدري ديري ايضا البابونج يكون مطحون، كما انك ممكن ديري حتى العرعار مطحون، الودعه، هذيك الحبة ديال الودعه حتى هي. المهم هادو كاملين كيبيضوا الجسم وتيخليوه زوين بزاف، ولكن غير هاد المكونات اللي انا وريتكم راهم كافيين باش يخرج لك الذات ديالك غزاله كيف ما كيبان لكم. اول حاجة كديريها هي كدهني هاد الخلطة هذه، تقدري تستعمليها حتى ليدياتك ورجليك، واستعمليها لهم مرة في 3 ايام راه ماشي مشكل. دهني ليدك مزيان، راه هذيك الحنة ما كتصبغش ابدا، بالعكس كتصفي الذات مزيان، وحتى الا كان عندك شي حبوب في ظهرك.